صباح الخير يا عرب. التغذية الصحية والسليمة خلال عيد الأضحى المبارك هي في الحقيقة لها شقان. نعم. شق يتعلق ب كيفية الحرص على أن يتناول الإنسان طعام صحي وأن يلتزم بقواعد التغذية الصحية السليمة، وقسم آخر يتعلق بما يمكن أن يترتب على هذا من متاعب صحية إذا خالف الإنسان. بالطبع. الشق الغذائي هناخده مع الدكتور كريم جمال، الشق الآخر الصحي هناخده مع الدكتور محمد عبد الهادي إن شاء الله بعد قليل. إن شاء الله. مع الدكتور كريم جمال عضو الجمعية المصرية للتغذية. أهلا بحضرتك دكتور. صباح الخير وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله عيد سعيد علينا وعلى الأمة الإسلامية كلها إن شاء الله. آمين إن شاء الله. عايزين من حضرتك نصيحة نوجهها لكل مستمعينا وكيفية تناول اللحوم في عيد الأضحى المبارك بشكل صحي. طبعا زي ما حضراتكم تفضلتوا، العيد الأضحى بقى ده هو عيد اللحمة كده زي ما بيقول. أيوه. وكلنا بناكل اللحوم في العيد بمختلف أنواعها. فطبعا أثناء تناولنا للحوم عايزين نحرص إن نستفيد منها بقدر الإمكان، وفي نفس الوقت نتجنب أي مشاكل صحية تحصل منها. خلينا نقول ان اللحوم وخصوصا اللحوم الحمراء ليها فوائد كتيره جدا. هي غنيه بالبروتينات، غنيه بالمعادن، غنيه بالفيتامينات اللي الجسم محتاجها. وجبه غذائيه كامله فعلا الجسم محتاجها ومحتاج المغذيات اللي فيها. الاحتياج اليومي ايه لينا؟ ان احنا ممكن ناخد كام قطعه لحم في اليوم. اللي بيوصى بيه ان احنا ناخد من 3 ل 4 قطع لحم متوسطه الحجم في اليوم او صغيره. يعني لو هي في الحجم نمسكها في صباعين 2 كده، ده اللي احنا محتاجينه في اليوم، من 3 ل 4 قطع في اليوم. اكتر من كده بيترتب عليه بعض الاثار الصحيه اللي هنتكلم فيها وحضرتك هتتكلم فيها بعد كده. فبالتالي بننصح ان توزيع القطع دي او الاحتياج ده يكون على مدار اليوم، ونتجنب تناول اللحوم الحمراء ساعه الافطار. ليه؟ لان في بعض كتير قوي مننا نقوم الصبح يذبح مثلا ويروح على طول مشوح الكبده او سلق اللحمه ويبدا يفطر على طول فتة ولحمه. طبعا ده مش اختيار صحيح. المعده مش بتكون مهيئه لسه، فبيبقى بنفضل ناكل في الوجبات اللي بعد كده نفطر فطار خفيف زي ما احنا متعودين. طبعا اللحوم منها انواع. فنلاقي ان اللحوم الضاني او لحم الخروف، ودي منتشره جدا في عيد الاضحى، هي اكتر انواع اللحوم الغنيه بالدهون. وعشان كده طبعا بنفضل ان احنا نقلل منها شويه. طب البديل يا دكتور، المستمعين يفطروا ايه الصبح في عيد الأضحى؟ لو مش المستمعين هيفطروا ممكن حومي يفطروا ايه؟ ممكن يفطروا، لو مش هيفطروا فول ممكن يفطروا يعني من الالبان بقى زي الاجبان وزي الزبادي. ممكن يفطروا البيض المسلوق. كل اختيارات الفطار دي اختيارات خفيفه وتساعد المعده ان ممكن هي نجعل الألبان والإفطار الخفيف ده قبل الصلاة مثلا، وبعد كده يبقى الفطار بعد الصلاة فيه لحوم. هو مين في الايام العاديه بيفطر الساعه 7 الصبح لحمه؟ اه. ده اللي انا مش متعوده على حاجه زي كده. احنا ممكن بعد الصلاه، حتى عشان احنا رايحين نصلي بنصلي خفيف كده. بعد الصلاه نبدا ناخد وجبه فطارنا الصحيه. ولو هننام شويه مثلا او هننزل بقى نزور الاقارب، فهنيجي مثلا هنلاقي نفسنا على الساعه 12 واحده وجبه ميعاد الغداء جه، نبدا ناكل اللحوم براحتنا. تمام تمام. فاللحم طبعا يفضل اثناء طريقه تحضيره. طبعا طريقه تحضيره مهمه. احنا قلنا اللحم الضاني غني جدا بالدهون وغني بالكوليسترول. هنلاقي طبعا ان البيتيلو هو اقل الانواع احتواء على دهون الكوليسترول. ونخلي بالنا برضو ان اللحم الحته البيضاء او الدهن اللي فيه مش معنى كده ان احنا الدهن بتاعه خلاص راح. لا، لانه بيكون فيه دهون مخفيه جوه الالياف بتاعته، مش بنشوفها بالعين المجرده. فهو ستيل بيكون عالي جدا في الدهون. بفضل ان احنا نستخدم عمليه السلق وعمليه الشواء. هم افضل طريقتين نطبخ بيهم اللحم بتاعنا في العيد عشان خاطر نستفيد منه ونتجنب الاضرار بتاعته. يفضل طبعا برضو ان احنا ناخد اللحم مع خضروات. يعني لو هنعمل مثلا لحمه ممكن نطبخها مع خضروات، او نعمل جنبها طبق من الخضروات عشان خاطر الالياف تساعد على الهضم وتقلل امتصاص الدهون اللي موجوده. وطبعا البقدونس من اهم الخضروات او الالياف الخضراء اللي بتساعد في تقليل الدهون اللي موجوده في اللحم.
تمام. طيب يعني دكتور كريم، انت تعلم العادات الصحية المتعلقة بنا يعني خاصة يعني كمصريين، وايضا في بعض الدول العربية هناك عادات غذائية ربما تكون يعني خاطئة، خاصة في اول ايام العيد. هل يعني نوصي المستمعين بتجنب هذه العادات وننبههم اليها؟ طبعا بعض العادات الخاطئه يعني لينا كلنا او بعضنا بيعملها في العيد. زي ما قلنا، اول حاجه هي تناول وجبه فطار تقيله جدا، بتبقى الصبح مكونة من اللحمه والفته. تاني حاجه الاكثار من تناول الفته. الفته هي عباره عن عيش ورز، كلها نشويات. طبعا هي مش حاجه وحشه، لكن مطلوبه بقدر. لكن للاسف في البعض منا يبدا ان هو يعني يكثر جدا من تناول الفته، وده يعني بيعمل عسر هضم وتلبك معوي عند الاطفال ممكن، وطبعا زياده في الوزن عشان خاطر السعرات الحراريه الكتير الموجوده فيها. في نفس الوقت برضو مرضى النقرس والكبد والكلى يعني امراض الجهاز الهضمي بشكل عام، ننصحهم ان هم يقللوا شويه من اللحوم. بعض الحالات بتبقى ممنوعه تماما من اللحوم الحمراء عشان خاطر ما يعودش عليها بالسلب. حتى لو يعني احد المرضى وقلت طب خلاص هاخد حتتين بس عشان خاطر ده عيد، لا ما ينفعش، لازم تبقى بتاخد اللحوم بتاعتك طبقا لاستشاره الدكتور ان انت رحت له المفروض قبل العيد، او تاخد بنصيحته قبل العيد عشان يقول لك بالظبط انت تاخد قد ايه، عشان هو اللي متابع حالتك، تمام. ما ناخدش حاجه من نفسنا. بعضنا برضو بيكثر جدا من تناول اللحوم اللي هي الاورجان ميت او اللحوم الداخليه زي الكبده والفشه والكلاوي. وعلى الرغم من دي مفيده جدا جدا وغنيه جدا بالحديد، وساعات حتى بننصح بيها لمرضى انيميا نقص الحديد، الا انها بتحتوي على نسب عاليه جدا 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 من الكوليسترول. وده بيخلي ان هي بتعمل يعني عسر هضم، في نفس الوقت بتزود خطر الاصابه بالجلطات وترسب الدهون في الشرايين طبعا وتصلب الشرايين. في العيد في عاده يعني مضره جدا او خاطئه بنعملها، ان احنا ما بنتحركش تقريبا. كنا الاول زمان بنتحرك، دلوقتي احنا قاعدين بنروح يعني نزور الاقارب ونقعد ما بنعملش حاجه. مع كميه الدهون اللي بناخدها من اللحمه في العيد الاضحى بالذات، محتاجين ان احنا نتحرك على الاقل من نص ساعه لساعه مشي في اليوم، عشان خاطر نبدا ان احنا نشعر حتى بالنشاط، ونبدا نخفف من اثار الدهون او من اثار الاكل اللي احنا اكلناه في العيد. اللي ناس كتير جدا بتيجي في العيد اول يوم بالذات خصوصا، تحس انها تشعر بثقل رهيب جدا في معدتها، وده مش بسبب ان هي الاكل تقيل جدا عليها. بعض العادات برضو في بعض الاماكن في مصر وفي بعض الدول العربيه، بعض الناس يعني بياكلوا اللحوم شبه نيه او مستويه سوا خفيف جدا. ده طبعا شيء خطير، خصوصا لما بعض الناس يعني بيتناولوا الكبده تقريبا يسموها كده رير دان يعني، او دمها زي ما بيقولوا، تبقى خفيفه جدا في التسويه. ده طبعا عاده خطيره، لان هي ممكن تكون مصابه ببعض الامراض اللي المفروض تكون بتقبل اثناء التسويه او الشوايه. يفضل ان احنا اللحمه بتاعتنا تبقى مستويه تماما عشان خاطر نتجنب اي خطر موجود فيها. طبعا احنا بنشكر حضرتك يا دكتور كريم يعني على هذه النصائح وهذه المعلومات الطيبة، وكل عام وأنت بألف خير. كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله عيد سعيد وعلى كل الأمم الإسلامية إن شاء الله. كل الشكر لك.